سلام. قرر الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا منذ يوم أمس الخميس إيقاف اتحاد الكونغو لكرة القدم وحرمان منتخبه من المشاركة في المسابقات الدولية المقبلة. وقال فيفا في بيان إن جمهورية الكونغو موقوفة بسبب مشكلة خطيرة تتعلق بالتدخل في شؤون الاتحاد المحلي، موضحا أنها تتعلق بتشكيل لجنة خاصة لتولي إدارة الاتحاد المحلي أنشأها وزير الرياضة أونغ نويغولونديلي لقيادة الاتحاد. وأوضح مكتب مجلس الاتحاد الدولي للعبة أن عضوية الكونغو موقوفة حتى إشعار آخر، مضيفا لن تتمكن المنتخب الممثل للاتحاد الكونغولي وكذلك الأندية التابعة لها من المشاركة في المسابقات الدولية حيث تم رفع الإيقاف. يذكر أن قرعة إقصائية كأس العالم 2026 كانت قد أوقعت منتخب الكونغو إلى جانب المغرب في المجموعة الخامسة، وأصبحت المجموعة تضم 4 منتخبات فقط، هي المغرب المتصدر بالعلامة الكاملة من 3 مباريات، ومنتخبات زامبيا وتنزانيا والنيجر، علما أنه سبق للمنتخب الإريتري أن انسحب قبل انطلاق الإقصائيات. إنها طريق معبدة للمنتخب الوطني المغربي للتأهل للمونديال وتحقيق إنجاز أفضل من سابقه.